Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, l'univers plus de SVT de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons la séquence numéro 3, intitulée Aperçu sur la cellule comme unité structurale des êtres vivants. Donc, dans les pages, la page 16 et la page 17. Donc on passe à la page 16. Donc les deux dernières séquences, nous avons vu la diversité des êtres vivants et la diversité des milieux naturels. Donc d'abord غادي نشوفوا بأن la cellule هي l'unité structurale ديال الكائنات الحية، يعني هي الخلية هي وحدة بنيوية للكائنات الحية، يعني أن جميع الكائنات الحية تتكون من خلايا. Donc on va commencer par, je pose le problème, la diversité des êtres vivants, تنوع الكائنات الحية, animaux et végétaux, يعني حيوانات ونباتات, est telle que l'on peut se demander s'il est possible de trouver un point commun pour les relier entre eux. Donc دابا عندنا الانواع ديال الكائنات الحيه، منها النباتيه والحيوانيه. الحيوانيه كذلك متنوعه كما شفنا الحصه اللي فاتت. دابا واش كاين شي حاجه كتربط بين هذه الكائنات الحيه؟ واش كاين شي يعني واحد النقطه المشتركه بين هاد الكائنات الحيه؟ Donc la première question, comment observer la cellule pour découvrir sa structure et ses constituants. إذن السؤال اللي غنجاوبوا عليه اليوم هو كيفاش غادي نقدروا نشوفوا الخلية من ماذا تتكون. الخلية سواء بالنسبة للحيوانات ولا بالنسبة للنباتات. ثم quelle est la plus petite structure organisée comme à tous les êtres vivants. وشنو هو العنصر أصغر عنصر غادي نبداو نشوفوه بالميكروسكوب بالمجهر الضوئي حتى نلقاو أصغر عنصر في كل كائن حي. دونك هذا هو الموضوع ديال اليوم. Donc les objectifs à atteindre, réaliser des observations microscopiques de cellules animales et végétales. يعني غادي التلميذ خصو يعرف يستعمل الميكروسكوب باش يشوف المكونات ديال الخلايا الحيوانية والخلايا النباتية. Le deuxième objectif, identifier les éléments constitutifs communs aux cellules animales et végétales. غادي نحددوا العناصر المشتركة بين هذه الكائنات الحية النباتية والكائنات الحية الحيوانية أو الخلايا النباتية والخلايا الحيوانية. ثم le troisième objectif, préciser ce qui fait l'unité des êtres vivants. إذن وغادي نحددوا شنو هي الوحدة نتاع الكائنات الحية. Donc on va commencer par l'activité numéro 1. Donc في le document numéro 1, qu'est-ce que nous avons? Nous avons le microscope optique, المجهر الضوئي, qui permet d'observer des objets de très petite taille que l'on ne peut pas voir à l'œil nu. يعني الحاجة اللي ما كنستطيعوش نشوفوها بالعين المجردة. شنو الحل ديالنا؟ أننا نستعملوا هذا الميكروسكوب، هذا الجهاز، وهذو هما المكونات نتاع هذا الجهاز اللي هو الميكروسكوب. دونك هنايا في هذا تحت هذا لو دوكيمون عندنا المراحل لطريقة استعمال هذا الميكروسكوب. إذا داخل القسم المتعلم خصو يتعلم يستعمل الميكروسكوب لأن سي تري امبورطون pour observer les objets de très petite taille. يعني الحوايج اللي صغارين infiniment petit. Donc شنو الحل ديالنا في علوم الحياة والأرض؟ c'est d'utiliser هذا الميكروسكوب. Donc on passe la figure A. Donc في la figure A on a prélèvement d'un lambeau d'épiderme d'oignon. يعني هنايا كنستعملوا هذا الجهاز باش كنحيدوا واحد القطعة من البشرة ديال البصلة. قطعة صغيرة جدا.
على أساس غادي نشوفوها في الميكروسكوب في المجهر الضوئي. إذن هذه الطريقة باش كناخدو واحد الجزء صغير جدا من بشرة البصلة. من بعد ما كناخدوها dépôt du lambeau d'épiderme d'oignon dans une goutte d'eau sur la lame de verre. كناخدوها من البصلة وكنحطوها في هاد لا لام، ولكن كنزيدو معاها واحد القطرة ديال الماء. ومن بعد في لو دوكيمون سويفون شنو غنديرو؟ recouvrement de la préparation par une lamelle. إذن هذه الشريحة الزجاجية كنحطو داك ليبيديرم دونيون اللي حيدنا وكنضغطو عليه بهاد الشريحة، ولكن غير لونتومون، غير بشوية. ومن بعد شنو غادي نديرو؟ هادي سي اون بريباراسيون. من بعد غادي نشوفو هاد لا لام بالميكروسكوب، على اساس غادي نشوفو يعني من ماذا كتكون البصلة اللي هي بطبيعة الحال اللي هي عبارة عن كائن حي نباتي. Donc on passe à la page suivante. Donc l'activité numéro 2. من خلال l'activité numéro 2 غادي نكتشفوا les constitutions de la cellule. Donc le document 3, cellules d'épiderme d'oignon observées au microscope optique. Donc داك العمليه اللي شفنا في لاباج نيميرو 16، يعني فاش وضعنا داك ليبيديرم دونيون في الميكروسكوب وكبرناه، دونك هذه هي الصوره اللي عطاتنا. دونك هذه هي لا سيلول، دونك هذه هي لا سيلول، العنصر اصغر عنصر هنايا هو هذا بعد عمليه التكبير. دونك هنايا كنشوفوا بان لونيون كيتكون من مجموعه ديال لي سيلول، دونك واحد العدد غير محدود من لي سيلول. دونك غادي نمشيو دابا لو دوكيمون نيميرو 4، باراميسي اوبسيرفي او ميكروسكوب اوبتيك. باراميسي هو الباراميسيوم، هو يعتبر احادي الخليه كما غنشوف. دونك لي باراميسي vivent dans les eaux stagnantes يعني كيعيش في المياه الراكده، كوم دون لو دو لا مار، بحال الماء ديال المستنقع ولا البركه المائيه. دونك هذاك هو المكان اللي كيحيا فيه، وحنا عرفنا بانه حتى هذاك وسط طبيعي كتعيش، اذن هذا كائن حي كيعيش في البركه المائيه او المياه الراكده. دونك لو دوكيمون نيميرو 5، اكسبيريونس. دونك هاد الاكسبيريونس شفنا قبل لحظات الاكسبيريونس باش نشوفوا الخليه نتاع البصل، دابا غادي نشوفوا الخليه نتاع الانسان. pour observer ses propres cellules au microscope، باش نشوفوا الخلايا نتاعنا كإنسان باستعمال الميكروسكوب. lave toi bien les mains، غادي تغسل يديك مزيان. gratte légèrement la face interne de ta joue، غادي تاخذ واحد داك الجهاز اللي شفنا قبيله وغادي يعني غتحكو في لاجو نتاعك. dépose le produit obtenu sur la lame de verre، غادي ناخذ داكشي اللي تحيد لينا من لوجو نتاعنا وغادي نحطوه لاجو نتاعنا وغنحطوه في لا لام. ajoute une petite goutte de bleu de méthylène. قبيله الخليه النباتيه للبصل شنو استعملنا دو لو، ولكن بالنسبه للانسان كنستعملوا لو بلو دو ميثيلين، ازرق الميثيلين، هو واحد المحلول ازرق. puis recouvre d'une lamelle، ومن بعد غادي نغطيوه بلا لاميل كما شفنا بالنسبه للبصل. observe d'abord au faible grossissement، يعني في البدايه كنشوفوا بواحد الغروسيسمون صغير دو ميكروسكوب، puis au fort grossissement، من بعد كنشوفوا بواحد الغروسيسمون كبير. dessine une des cellules observées، من بعد ما غادي نشوفوا في الميكروسكوب كنرسموا، اذا غنرسموا لا سيلول اللي شفناها بالميكروسكوب. identifie ces différentes parties et écrit la légende. اذا في النهايه غادي نحصلوا على هذه. اذا هذه شنو هي؟
هذه هي الخلية ديال الإنسان ديال الجلد، خلية الجلد للإنسان. إذا من هذا الشيء كتكون. إذا هذه هي أصغر عنصر بالنسبة للإنسان. دونك أوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك دو سيلول ليبيثيليوم بوكال، يعني داك الجزء الداخلي ديال الفم، الجزء الداخلي ديال الفم. دونك on passe à au document 6. Image de plusieurs organes. هادو يعني صور ديال ثلاثة ديال الأعضاء. La plupart des êtres vivants sont constitués de nombreuses cellules qui forment des organes. Donc دابا بالنسبة للبصل، عندنا دابا البصلة إلا بدينا كنفتتوها غادي نلقاو فيها واحد العدد ديال لي سيلول من هذا النوع. يعني العضو ديال كل عضو من هاد الأعضاء بالنسبة للجلد الإنسان هكا دايرة لا سيلول تاعو. يعني شنو هو الجلد؟ هو ملايين لي سيلول، يعني تجمع ديال ملايين لي سيلول. هنا لابو دو لا غرونوي، هادي جلد ديال الضفدعة. دونك إلا شفناه بالميكروسكوب، خدينا واحد الجزء من جلد الضفدعة وشفناه بالميكروسكوب غادي نشوفو هاد الشيء هذا. إذن هادو اللي كنشوفو هنا سوسون دي سيلول كلهم. هنا لا سيلول هادي أصغر عنصر، وهادي أصغر عنصر بالنسبة للإنسان، وهادي أصغر عنصر بالنسبة للبصر. دونك هادي حيوانية، هادي ديال الإنسان، وهادي نباتية. دونك هنايا اون سيلول، هادي خلية وحدة. هنا بليزيور سيلول. دابا مثلا إلا خرجنا هادي غنلقاو هكا. إذا لاحظوا مناش كتكون، هادو هما المكونات اللي غادي نتعرفوا عليهم. إذا كل سيلول غنشوفوها مناش كتكون. دونك être vivant unicellulaire et être vivant pluricellulaire. هنا فاش كيكون عندنا غير خلية وحدة كنقولوا هذا الكائن حي unicellulaire، يعني وحيد الخلية. فاش كيكون عندنا بزاف كنقولوا بأنه متعدد الخلايا. إذا غنمشيو دابا نجاوبوا على لي كيسيون سويفون هاد لي دوكيمون اللي شفنا. دونك جو رياليز. La première question: réaliser l'observation microscopique de cellules d'oignon. يعني خصك تستعمل الميكروسكوب داخل القسم وغادي خصك تشوف لي سيلول ديال البصر. et celle de l'épithélium buccal. دونك كذلك غتشوف الجلد ديال الإنسان، خلية ديال الجلد الإنسان en suivant les étapes décrites dans les documents 2 et 5. دونك من خلال لو دوكيمون 2، هذا هو لو دوكيمون 2. هذا لو دوكيمون 2 هو اللي وراونا كيفاش نشوفوا الخلية ديال البصر، ولو دوكيمون 5 هو هذا باش وراونا كيفاش نشوفوا الخلية ديال الإنسان، ديال جلد الإنسان. هذه عملية تطبيقية كتحتاج الميكروسكوب. La deuxième question: à partir de vos observations, dessinez une cellule végétale et une cellule animale. Document 3 et 4. Donc هنايا هذه c'est une cellule végétale وهذه c'est une cellule animale. هنايا رحنا رسمناهم بطبيعة الحال. هنايا لو دوكيمون ان شيما دوبسيرفاسيون دو لا سيلول دونيون. دونك هاد لا سيلول هي لا سيلول فيجيتال، هي الخلية ديال البصل، والبصل نبات، إذن هذه خلية نباتية. لو دوكيمون نيميرو 2: dessin d'observation d'organismes unicellulaires la paramécie، يعني الباراميسيوم. الباراميسيوم يعتبر واحد الخلية وهو يعتبر خلية حيوانية. إذن هذا هو الرسم التخطيطي. دابا إلا طلب منك ترسم رسم تخطيطي نتاع خلية الباراميسيوم خصك ترسمها بهذه الطريقة، والخلية النباتية مثلا ديال البصر خصها ترسم بهذه الطريقة. إذا هنايا كنشوفوا شنو هما العناصر المشتركة بين، هنايا عندنا سيتوبلازم، هنا سيتوبلازم، هنا نوايو، هنا نوايو. دونك ثم عندنا دونك لا ممبران سيتوبلازميك، لا ممبران سيتوبلازميك. دونك هنايا هذه خلية حيوانية وهذه خلية نباتية. دونك نمشيو لا كيسيون 3. Trouver les constituants fondamentaux communs aux cellules animales et végétales. Document 5, 6, 7. إذا شنو هما العناصر المشتركة بين الخلايا الحيوانية والخلايا النباتية؟ فاش كيشتركوا هاد الخلايا؟ إذا كيشتركوا في 3 ديال الحوايج.
Donc on a la membrane cytoplasmique. La membrane cytoplasmique هي donc la membrane هي الغشاء السيتوبلازمي هو هذا. دابا هنا لا ممبران هذا هو الغشاء. ثم عندنا لو نويو هي النواة. اذا هذه هي النواة. دونك بالنسبه للباراميسيوم هذه هي النواة، وبالنسبه للخليه النباتيه ديال لونيون هذه هي النواة. وعندنا لو سيتوبلازم. السيتوبلازم هو داك السائل. دونك السيتوبلازم هو عباره عن سائل. دونك داك الماء اللي كيكون لداخل. اذا حتى هنايا كاين عندنا واحد السائل. Donc voilà, بالنسبة لهاد la question. La question 4, déduisez la structure microscopique constituant l'unité structurale des êtres vivants. إذا خصنا نستنتجو البنية الميكروسكوبية اللي كتكون منها l'unité structurale يعني الخلية. Donc la cellule est l'unité de base. دابا اتفقنا ومن خلال المشاهدة الميكروسكوبية باستعمال المجهر الضوئي استطعنا نكتشفوا بأن la cellule et l'unité de base de tous les êtres vivants. يعني هي العنصر الأساسي ولا البنية الخلوية الأساسية ديال جميع الكائنات الحية. En effet, tous les êtres vivants, animaux et végétaux sont constitués d'une ou plusieurs. يعني يمكن هذا الكائن الحي إما يتكون من وحدة أو من بزاف ديال السيلول. Une cellule est une structure microscopique. إذا الخلية هي واحد البنية ميكروسكوبية. Le diamètre d'une cellule de l'épithélium buccal يعني ديال الإنسان ديال جلد الإنسان الخلية اللي حيدناها من البوكال. دونك par exemple est environ 10 ميكرومتر. يعني إلا بغيناها بالمتر هي 0,000 ديال الأصفار يعني 10 أس ناقص 3 متر. Donc c'est infiniment petit. Chaque cellule est constituée d'un noyau. إذن هادو هما المكونات الخلية. Un noyau et un cytoplasme et une membrane cytoplasmique. Donc كل خلية تتكون من غشاء سيتوبلازمي وسيتوبلازم ونواة. إذن هذا كل ما يتعلق بهذا لا سايونس concernant l'unité structurelle des êtres vivants, liée à la cellule. Donc voilà, c'est la fin de cette séance.